Quand on voit المغرب، la Coupe du Monde، la Coupe d'Afrique، الناس تخدم لبلادها، وحنا شوفوا صار catastrophe. Le peuple marocain، c'est notre frère، c'est nos frères، خاوتنا في اي حاجه. علاه حنا نربحوا العداوة مع هاد الناس؟ علاش؟ دي فهمني علاش ما نديو دراهم، ما نكدا ما نكدا، ونزيدوا نربحوا العداوة مع الناس هادوما pour rien. C'est trop يا اخي، c'est trop. ديتنا دخلتنا في الحيط يعني. ها الناس ما تحشمش صراحه، كاين ناس والله ما تستحي. بردت القلوب، قلوب بردت. L'intérêt du pays الناس ولات ديرو à côté. ما كاش responsable اللي راهو يتحرك على la débâcle هادي. Et là c'est très grave quand on voit nos voisins كيفاش la progression تاعهم. المغرب، الناس تخدم لبلادها، الناس مسؤوله. انا خدمت خويا، ما نجمتش نروح، ما نهضرش على اللي فات، ما نهضرش على اللي فات. انتم هنا ما كاش، هدمتوا ال football، درتوا سور، بنيتوا la muraille de Chine على الناس les compétents، غلقتوا عليهم ب les réseaux، تخلصوا certains بالمعارف تاعكم، بالجهويه تاعكم، بكلش. Vous êtes incapables d'emmener l'Algérie au moins الفوق. ما كاش اللي يشرف، وحنا شوفوا الصراحة ما كاش.